بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. صدق الله العظيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على عبد الله ورسول الأمين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهداه وعمل بسنته إلى يوم الدين. وبعد، فيقول الله تبارك وتعالى: أفلم يدبروا القول أم جاءهم ما لم يأت آباءهم الأولين أم لم يعرفوا رسولهم فهم له منكرون أم يقولون به جنة بل جاءهم بالحق وأكثرهم للحق كارهون ولو اتبع الحق أهواءهم لفسدت السماوات والأرض ومن فيهن بل أتيناهم بذكرهم فهم عن ذكرهم معرضون أم تسألهم خرجا فخراج ربك خير وهو خير الرازقين وإنك لتدعوهم إلى صراط مستقيم وإن الذين لا يؤمنون بالآخرة عن الصراط لناكبون. هذا الفاصل من هذه السورة، سورة المؤمنون، يدحض الله تبارك وتعالى فيها كل ما تعلق به المشركون من حجج باطلة يدفعون بها عن أنفسهم الإيمان بهذه الرسالة العظيمة التي أرسل بها النبي محمد صلوات الله والسلام عليه. فبعد أن ذكرهم الله تبارك وتعالى بما المآل الذي سيؤولون إليه، وأنهم قال بل قلوبهم في غمرة من هذا ولهم أعمال من دون ذلك هم لها عاملون سيستمرون على هذا حتى يأتيهم العذاب، حتى إذا أخذنا مترفيهم بالعذاب إذا هم يجأرون لا تجأروا اليوم. هذا سيقال لهم يوم القيامة: إنكم منا لا تنصرون، قد كانت آياتي تتلى عليكم فكنتم على أعقابكم تنكصون مستكبرين به سامرا تهجرون. ثم قال جل وعلا: أفلم يدبروا القول؟ سؤال يراد به توبيخهم وتحذيرهم. ما تدبروا هذا القول الذي جاء به النبي محمد صلوات الله والسلام عليه، وفيه هذه النذارة العظيمة الشديدة. هذا خطاب الرب تبارك وتعالى يخاطبهم ويدعوهم إليه وينذرهم هذه العقوبات الهائلة الكبيرة التي تنتظرهم للتكذيب. أفلم يدبروا القول، ينظروا في دبره وفي عاقبته، أم جاءهم ما لم يأت آباءهم الأولين؟ بل قد جاءهم ما لم يأت آباءهم الأولين. هذا النبي الكريم بهذه الرسالة العظيمة. أم لم يعرفوا رسولهم فهم له منكرون. هذا النبي عرفوه، هذا ابنهم وهذا أخوهم، فهم قد عرفوه تمام المعرفة. نشأ فيهم، يعلمون صدقه وأمانته صلوات الله والسلام عليه، مطلعون على أحواله، على داخلها وعلى خارجها، وأنه من أين له أن يأتي بهذه الرسالة العظيمة وهو رجل أمي لم يقرأ ولم يكتب قبل ذلك، ويأتي بهذه الأخبار العظيمة عن الأمم السابقة وهي مصدقة لما عند أهل الكتاب في كتابهم، وهذه الأخبار العظيمة المستقبلة، وهذا الكتاب العظيم الذي تحداهم الله تبارك وتعالى بأن يأتوا بسورة من مثل سوره. كل شواهد الصدق قائمة شاهدة لهذا النبي، وأول هذه الشواهد أنه لم يكذب عليهم قط، ما عمره كذب عليهم، فكيف يأتي بعد 40 سنة ليكذب على الله سبحانه وتعالى؟ أم لم يعرفوا رسولهم، فهذا الرسول ما عرفوه قبل هذا. جاي رجل جايهم من قوم آخرين فهم له منكرون، فهم منكرون له ويريدون التحقق منه والتحقق من دعوته. بل هذا رسولهم، هذا محمد بن عبد الله قرشي مثلهم، أخوهم، قد نشأ في
وسطهم ويعلمونه منذ النشأة، ويعلمون أخباره، ويعرفون سريرته ويعني مدخله ومخرجه، وأنه ليس له وليس من شأنه بتاتا أن يكذب، ما كذب عليهم كذبا. أم لم يعرفوا رسولهم فهم له منكرون أم يقولون به جنة. هذا كذلك من أقوالهم السخيفة الساقطة أنه مجنون، بل جاءهم بالحق وأكثرهم للحق كارهون. المجنون يأتي بحق، المجنون يتكلم كلاما يعني يروج ويفهمه العقلاء. المجنون حاله معروف، فاتهام النبي بالجنون هو جنون، يعني الذي يتهم النبي بالجنون هذا الذي يكون بالفعل يعني قد خرج عن طور العقل بالكلية. أم لم يعرف أم يقولون به جنة. قال جل وعلا: بل جاءهم بالحق وأكثرهم للحق كارهون. بل جاءهم بالحق الرسول صلى الله عليه وسلم وأكثرهم للحق كارهون. ولو اتبع الحق أهواءهم لفسدت السماوات والأرض ومن فيهن. لو كان الحق هو ما يرونه هم بأهوائهم، قال جل وعلا: لفسدت السماوات والأرض ومن فيهن. فإن أهواءهم إنما تتعلق أولا في باب العقائد والإيمان، أنهم نسبوا أن يعني جعلوا الرب الإله الذي لا إله إلا هو قادر على هذا الخلق، لكنه لا يقدر على الإعادة، وأنه لا بعث ولا نشور بعد ذلك، وأن مصير المؤمن والكافر هو مصير واحد، هو هذا الفناء، وأنه لا حكومة بعد ذلك ليعطى المؤمن يعني حقه والكافر حقه. وبهذا سبوا الله تبارك وتعالى وشتموه واتهموه يعني بالعبث، وأنه خلق خلقه سدى لا يأمرهم ولا ينهاهم، وخلق هذا الخلق العظيم لا غاية من ورائه ولا فائدة ولا حكمة من وراء هذا الخلق. فاتهموا الرب بهذا، وهذا أعظم الفساد. هذا أعظم الفساد، أن يكون هذا الخلق كله موجود على هذا النحو، ويكون المفلح فيه هو المجرم، هو الذي يأكل أموال الناس ويقتلهم ويستولي عليهم ويفسد في الأرض. فهذا الذي فاز بالوجود وبالنصر وبالعز، وأما المظلوم يصير هذا هو يعني أبعد الناس، أخسر الناس، أكثر الناس خسارة، لأنه ليس هناك حكم بعد ذلك يأخذ له حقه يعني من ظالمه. ويكون المؤمن الذي آمن بالله تبارك وتعالى وعبده واتقاه لا جزاء له عنده، والكافر الذي كفر به وعانده وعاند رسله كذلك لا جزاء له، فيكون الكافر أعظم حظا من المؤمن. اتهم الله تبارك، فهذا فساد، أعظم فساد في الأرض. كذلك فساده بالشرك، فإنهم عبدوا غير الله تبارك وتعالى وتوجهوا بالعبادة إلى غير الله مما لا ينفعهم ولا يضرهم، هذا أعظم فساد. ثم بعد ذلك ما التشريع الذي شرعوه، فكل تشريعهم المتبع للهوى فساد، من قتلهم لأولادهم خشية الفقر، من عدوانهم بعضهم على بعض وسلبهم أموالهم، من شربهم للخمور، من تعاطيهم للفواحش والمنكرات. فلو كان الحق متبع لهوى هؤلاء لكانت يعني الفساد يحل بالسماوات وبالأرض. وكذلك اعتقدوا في السماء ما اعتقدوا أن الملائكة الذين خلقهم الله تبارك وتعالى إنما هم إناث، فنسبوا إليه، وأنهم كذلك لهم شركة مع الله تبارك وتعالى، وأنهم يشفعون عنده. فهذا لو كان الحق متبع لأهواء هؤلاء، وأن هذا الذي قالوه بأهوائهم هو الحق، قال جل وعلا: لفسدت السماوات والأرض ومن فيهن. قال جل وعلا: بل أتيناهم بذكرهم فهم عن ذكرهم معرضون. بل الصحيح أن قد أتاهم الله تبارك وتعالى بذكرهم يعني بما يذكرهم بالله تبارك وتعالى ويعرفهم الطريق، ولكنهم عن ذكر هذا يعني معرضون. وكذلك بذكرهم بأن يذكروا بالخير في الدنيا وفي الآخرة، يذكروا الذكر الحسن،
فإنهم إذا آمنوا، لو كانوا آمنوا بالله تبارك وتعالى، فإن الله تبارك وتعالى يمكنهم في الأرض يجعلهم الأمة الصالحة، خير أمة أخرجت للناس، ويدين لهم الأمم والشعوب، ويجعلهم القادة كما صنع الله تبارك وتعالى في العرب عندما آمنوا بالله تبارك وتعالى، فإن الله جعلهم مذكورين بعد ذلك في الأرض كلها بعد أن كانوا أمة مهملة. كم المهمل لا يأبه لهم أحد من شعوب الأرض العظمى الكبرى يعني في وقتهم، كالفرس والروم وغيرهم من الشعوب التي كانت لهم قوة ومنعة وكيان وتمكين في الأرض. أين كان العرب من هؤلاء؟ لم تكن أمة لها شأن عند هؤلاء. ثم إن الله تبارك وتعالى لما أنزل لهم هذه الرسالة وأعطاهم هذا الدين، رفع الله تبارك وتعالى به هذه الأمة وأعلى شأنها وأعلى منارها، وجعلها أمة مهتدية داعية إليه سبحانه وتعالى، جعل لهم فضل على الأمم التي دخلت في هذا الدين، وكذلك كانوا يعني لهم فضل على الوجود بأن أزالوا عن صفحة يعني هذه الأرض أهل الفساد والشرك فيها. فكان هذا أمر عظيم جدا، فكانوا قدرا عظيما من أقدار الله تبارك وتعالى. قال جل وعلا: بل أتيناهم بذكرهم الذي يذكرون به فهم عن ذكرهم معرضون. يعني إعراضهم إنما هو عن أعظم الخير لهم، بل هم عن ذكرهم معرضون. أن يذكروا في الأرض بالجميل بالسيرة الحسنة، وأن يشاد بهم، هذه في الدنيا، ثم الإشادة بعد ذلك والذكر الحسن في الآخرة، بل هم عن ذكرهم معرضون. ثم قال سبحانه وتعالى مستهزئا بهم كذلك: أم تسألهم خرجا فخراج ربك خير وهو خير الرازقين. أم تسألهم خرجا ضريبة، مال يؤخذ منهم في مقابل دعوتهم إلى الهدى وقيادتهم إلى العز والتمكين. فإن الرسالة التي جاء بها الرسول تحمل كل الفلاح والنجح في الدنيا والآخرة لهم. والنبي صلى الله عليه وسلم عندما جاء بذلك لم يطلب أجرا على هذه الدلالة إلى هذا الخير العظيم من الله تبارك وتعالى. ما قال لهم ادفعوا ضريبة على يعني أن دللتكم على هذا الخير وأرشدتكم له وعلمتكم إياه وقوموا به، لا، بل جاء الرسول وهو يعلن أن أجره إلى الله تبارك وتعالى، كما الشأن في كل الرسل أنهم قالوا: وما نسألكم عليه أجرا. فكل رسول دعا قومه إلى الله تبارك وتعالى لم يتخذ أجر بهذا. وحتى لا يكون هناك للكافر عذر بأنه هناك ضريبة للدخول في هذا الدين، لا ضريبة للدخول في هذا. قل لا أسألكم عليه أجرا إلا المودة في القربى، ومن يقترف حسنة نزد له فيها حسنا إن الله غفور شكور. لا أجر يطلبه النبي صلى الله عليه وسلم. أم تسألهم خرجا، ضريبة وأجر على هذا. قال جل وعلا: فخراج ربك خير وهو خير الرازقين. خراج ربك يعني الأجر والمثوبة التي ادخرها الله تبارك وتعالى الرسول خير. لو جمعوا، طبعا لو جمع الناس للنبي صلى الله عليه وسلم يعني أموالهم كلها وأعطوه إياها ما كافؤوه على يعني الجميل والأمر العظيم الذي جاء به، ما يأخذ بيد. ولكن هذا يعني أجر الرسول إنما هو على الله تبارك وتعالى، وأجره عند الله أجر عظيم جدا. هذا أجره المقام المحمود والمنزل العالية والدرجة الرفيعة في الجنة. فخراج ربك خير وهو خير الرازقين سبحانه وتعالى. ثم قال جل وعلا: وإنك لتدعوهم إلى صراط مستقيم. وإنك يا محمد، الخطاب للنبي صلى الله عليه وسلم، تدعو هؤلاء القوم المكذبين المعاندين إلى صراط مستقيم. ما يدعوهم النبي إلى شيء من الخنا أو الفجور أو الديت أو العصبية الجاهلية أو شيء من ديت، بل إلى صراط الله تبارك وتعالى، الصراط المستقيم الذي كل ما فيه حق وصدق وخير. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي. هذا الدين، يعظكم لعلكم تذكرون. هذا دين الله تبارك وتعالى. ثم التصديق بالحق الذي هو حق بالفعل،
وجود الرب تبارك وتعالى وأسماءه وصفاته وغيبه كما أخبرنا من جنته ومن ناره ومن ملائكته ومن اليوم الآخر، كل هذا الذي أخبر به النبي يعني وجاءهم عن الغيب كله صدق، وتمت كلمة ربك صدقا وعدلا. فهذا صراط الله تبارك وتعالى المستقيم الذي كل ما فيه أخباره كلها صدق وأحكامه كلها عدل، وهو دين يعني كل أهدافه كلها طهارة ونظافة، إنما بعثت لأتمم مصالح الأخلاق، فكله أخلاق حسنة لتكميل هذه النفس وتهذيبها، وكذلك لإنشاء المجتمع الصالح بكل معاني الصلاح الذي يتحاب أفراده ويتآخون ويأخذ كل حقه ولا يتظالمون ولا وتخرج من يعني من أوساطهم كل أنواع يعني الرذيلة والفساد والفاحشة. طهارة، فالدين كله طهارة، طهارة للنفس، طهارة للمجتمع، كذلك رحمة بكل شيء، رحمة بالأرض، رحمة بالزرع، رحمة بالنبات، بالحيوان، كل شيء. فهذا دين كله خير ويحمل الخير لكل شيء، لكل الموجودات، ولا يعني يلاحق إلا الفساد. أي شيء من الفساد هو الذي يلاحقه وينفيه. فيدعوهم إلى صراط مستقيم، وإنك لتدعوهم إلى صراط مستقيم. ثم قال جل وعلا: وإن الذين لا يؤمنون بالآخرة عن الصراط لناكبون. لكن هؤلاء الذين لا يؤمنون بالآخرة، لا يؤمنون بأن هناك يوم قيامة وأن الله سيحاسبهم سبحانه وتعالى عن الصراط، الصراط بالألف واللام إشادة له، كأنه لا صراط إلا هذا الصراط، هذا الصراط الحقيقي، الصراط الحقيقي صراط الله. لناكبون، لناكبون معطين يعني كتفهم وعرضهم، يعني أنهم تركوا الصراط وساروا أيضا في هذه الصراط وهذه الطرق دي. فأولئك ضالون عن الصراط الحق، صراط الله تبارك وتعالى. وإن الذين لا يؤمنون بالآخرة عن الصراط لناكبون. ثم قال جل وعلا: ولو رحمناهم وكشفنا ما بهم من ضر للجوا في طغيانهم يعمهون ولقد أخذناهم بالعذاب فما استكانوا لربهم وما يتضرعون. يخبر سبحانه وتعالى أن هؤلاء المكذبين من قريش وممن يعني حولهم من العرب أن نفوسهم قاسية، وأنهم قوم ذوي لدادة، وأن الله تبارك وتعالى يعني لو كشف ما الضر الذي الجزئي في هذه الدنيا الذي أصابهم به أيضا خلاص، لا ظنوا إن خلاص الأمر انتهى وظلوا في عماهم. ولو رحمناهم وكشفنا ما بهم من ضر مما أخذه الله تبارك وتعالى به، كما دعا النبي صلى الله عليه وسلم عليهم لما اشتد يعني بأسهم واشتد تكذيبهم، قال: اللهم اجعلها عليهم سنين كسن يوسف، يعني من القحط، فجاعوا حتى أكلوا يعني الخرق. فيخبر سبحانه وتعالى أنه لو كشف عنهم هذا الضر للجوا في طغيانهم يعمهون، لبقوا كذلك في طغيانهم، تعاليهم عن هذا الحق وبعدهم عنه، يعمهون، يسيرون كالأعمى، يعني يسير في هذا الظلام كالأعمى ولا يستبصر أن الله الذي أخذهم بهذا العذاب قادر على أن يأخذهم بعذاب أشد منه، وأنه ذكرهم بهذا ليعودوا إليه. ثم قال جل وعلا: ولقد أخذناهم بالعذاب فما استكانوا لربهم وما يتضرعون. ولقد أخذناهم، أخذ قريش بالعذاب، فما استكانوا لربهم، استكانوا له، الاستكانة هو يعني الذل والخضوع والميل نحو يعني طريق الرب سبحانه وتعالى. فما استكانوا لربهم وما يتضرعون، يتذللون لربهم سبحانه وتعالى. فهذه عقوبة جزئية أخذهم الله تبارك وتعالى بها لعلهم أن ليعلموا قدرة الرب جل وعلا عليهم، وأنه قادر على أن يعني انظروا هذا الذي أنزل هذا العذاب الجزئي يستطيع أن ينزل عليكم عذابا أكبر منه، لكنهم لم يتذللوا لربهم سبحانه وتعالى ولا استكانوا له. ثم قال جل وعلا: حتى إذا فتحنا عليهم بابا ذا عذاب شديد إذا هم فيه مبلسون. لكن ما إذا جاءهم
العذاب الشديد، عذاب الآخرة. حتى إذا فتحنا عليهم بابا ذا عذاب شديد إذا هم فيه مبلسون. قال بعض أهل العلم إن هذا العذاب الشديد الذي يأخذ عظمائهم كما فعل الله تبارك وتعالى يوم بدر، فهذا فتح لهم باب ذا عذاب شديد، وهذا باب القتل، أن قتلهم الله تبارك وتعالى في بدر ثم ألقوا إلى الجحيم. حتى إذا فتحنا عليهم بابا ذا عذاب شديد إذا هم فيه مبلسون. المبلس هو المتحير المبهوت الذي لا يدري ماذا يصنع، ولماذا حل به هذا الأمر، ولماذا كان الأمر على هذا النحو. فهو الإبلاس هو التحير والسكون ووقوع الأمر بحيث أنه خلاص لا يدري لماذا حل به هذا وكيف كان هذا الأمر. حتى إذا فتحنا عليهم بابا ذا عذاب شديد إذا هم فيه مبلسون متحيرون مبهوتون. ثم قال جل وعلا: وهو الذي أنشأ لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون. هذا تذكير بنعمه القائمة عليهم سبحانه وتعالى. وهو الله جل وعلا الذي أنشأ لكم السمع والأبصار والأفئدة. قومات المعرفة هذه هي أساس كيان الإنسان، السمع، وبدأ به لأنه أنفع آلة للإنسان، فبه هذا أكبر وسيلة للعلم. ثم البصر والأبصار والأفئدة، القلوب التي هي محل العقل. وهو الذي أنشأ لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون. قليلا ما تشكرون، تشكرون الله تبارك وتعالى شكرا قليلا على أن رزقكم الله تبارك وتعالى بهذا الأمر، أو قليلا منهم الذي يشكر الله تبارك وتعالى. وهو الذي أنشأ لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون. وهو الذي ذرأكم في الأرض وإليه تحشرون. وهو الله سبحانه وتعالى الذي ذرأكم نشركم وبثكم في الأرض. فهذا الذي نشر هذه الخلائق في الأرض كلها هو الله سبحانه وتعالى. وإليه تحشرون في الآخر، تحشر الحشر والجمع. فهذا فعل الرب سبحانه وتعالى، وهذا تذكير بأن هذا ربهم وإلههم وخالقهم الذي لا رب لهم سواه سبحانه وتعالى. فالذي لا يفعل يعمل هذه الأعمال العظيمة ويخلق هذا الخلق العظيم هو الرب الإله الذي القادر على كل شيء، الذي له بعد ذلك الذي لا تجوز العبادة إلا له سبحانه وتعالى. وهو الذي ذرأكم في الأرض وإليه تحشرون. وهو الذي يحيي ويميت وله اختلاف الليل والنهار أفلا تعقلون. وهو الله سبحانه وتعالى الذي يحيي ويميت. كل الأحياء هو الذي يحييهم، وكل الموتى هو الذي يميتهم سبحانه وتعالى. وعملية الحياة والموت عملية مستمرة يومية. فالولادة من الإنسان ومن الحيوان وكذلك إخراج النبات، حياة النبات، هذا عمل يومي بل في كل لحظة وكل حين. والموت كذلك عمل كذلك مستمر، حياة من هنا للنبات وللحيوان وللإنسان، وكذلك موت من هناك. وهو الذي يحييكم أي أيها الناس. وهو الذي يحيي ويميت لكل هذه الأحياء ويميتها سبحانه وتعالى. وله اختلاف الليل والنهار، له لا لغيره سبحانه وتعالى. اختلاف الليل والنهار، اختلاف الليل والنهار كن هذا يأتي بعد هذا، والليل غير النهار. وكذلك اختلاف الليل والنهار صيفا عن الشتاء، فليل الصيف غير ليل الشتاء، ونهار الصيف غير نهار الشتاء، اختلاف طولا وبرودة. فهذا الذي خالف بين الليل والنهار صفات، هذا نهار مشرق مضيء دافئ مشمس ليقوم الناس بالعمل، وهذا مظلم ساكن بارد ليكون وقت للراحة. ومن رحمته جعل لكم الليل والنهار لتسكنوا فيه في الليل وتبتغوا من فضله.
فهذا من رحمة الله تبارك وتعالى. فهذا اختلاف الليل والنهار لمن؟ من الذي يأتي بالليل والنهار وقد خالف بينهم على هذا النحو وأعطى هذا خصائصه وهذا خصائصه، وميز الليل في الفصول عن النهار، وكذلك النهار في الفصول المختلفة. هذا فعل الله تبارك وتعالى ولا يقدر عليه إلا الله جل وعلا. والحال أن وجود الإنسان مرتبط بهذه الخلق، أن يكون الخلق على هذا النحو. فإذا ننظر إلى خالقك، فالله هو الذي خلقك وأعطاك هذا، هو الذي أنشأ لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون، وهو الذي ذرأكم في الأرض وإليه تحشرون، وهو الذي يحيي ويميت، وله اختلاف الليل والنهار، أفلا تعقلون؟ ألا عقل لكم؟ أفلا تعقلون؟ والرب يخاطبكم بهذا الخطاب سبحانه وتعالى، ويبين لكم أنه هو ربكم الذي خلق لكم كل هذا الخلق، وأن وراء هذا الخلق غاية وهدف، وأنه يدعوكم إلى عبادته وحده لا شريك له، وأنه ينتظركم العذاب الشديد إن لم تقوموا بعبادته جل وعلا، وأنه كذلك يدعوكم إلى جنته ومرضاته سبحانه وتعالى إذا سرتم في طريقه. ألا عقل لكم؟ أفلا تعقلون؟ قال جل وعلا: بل قالوا مثل ما قال الأولون قالوا أئذا متنا وكنا ترابا وعظاما أئنا لمبعوثون لقد وعدنا نحن وآباؤنا هذا من قبل إن هذا إلا أساطير الأولين. بل تركوا كل هذه الآيات وكل هذه البينات وكل هذا ودحض الله تبارك وتعالى كل هذه الشبهات لهم، وتعلقوا بهذه الشبهة التي غرست في قلوبهم وأشربوها تمام. بل قالوا مثل ما قال الأولون من المكذبين، قالوا أئذا متنا وكنا ترابا وعظاما أئنا لمبعوثون. سؤال منهم يريدون به الاستبعاد والاستنكار، أن هذا أمر مستبعد كل الاستبعاد ومستنكر كل الاستنكار. أئذا متنا بعد الموت انتهت حياتنا، وكنا ترابا وعظاما تحولت لحومنا وعروقنا وأعصابنا وكذا إلى هذه أصبحت تراب، وأصبحت عظامنا بليت وبقيت عظام من عظامنا، وكنا ترابا وعظاما أئنا لمبعوثون. السؤال الاستبعاد، هل أئنا بهمز الاستفهام سنبعث بعد ذلك ونخرج من قبورنا؟ لقد وعدنا نحن وآباؤنا هذا من قبل إن هذا إلا أساطير الأولين. لقد وعدنا بالبناء للمجهول، مش أن هذا موعود الله الذي خلقهم أو موعود الرسول المرسل من الله، لا، جعلوا هذا الموعود نسبوه إلى ما لم يسمى فاعله. لقد وعدنا نحن وآباؤنا من قبل كذلك إن هذا إلا أساطير الأولين. إن هذا القول في أننا سنبعث ليوم قيامة ونحاسب على أعمالنا أساطير، أسطورة كتبها الذين قبلنا ولا حقيقة لها، أنها حديث خرافة كتبه السابقون، وهو يقال كنوع من القصص الخرافية عن يوم القيامة ولا حقيقة له. إن هذا إلا أساطير الأولين، ما سطره الأولون، أي وليس هذا كلاما من الله تبارك وتعالى ولا رسالة من عنده جل وعلا. ثم بعد ذلك بدأ الله تبارك وتعالى يناقشهم بالحجج الملزمة ليبين لهم أن الذي هم فيه إنما هو كفر وعناد. قال جل وعلا: قل لمن الأرض ومن فيها إن كنتم تعلمون سيقولون لله قل أفلا تذكرون. قل لهم، هذا أمر مما كانوا يعتقدونه. قل لمن الأرض ومن فيها، هذه الأرض التي تعيشون عليها ومن فيها، كل من فيها من البشر دي، لمن هي؟ ملك من؟ سيقولون لله. وهذا كانت تعتقد العرب أن الله تبارك وتعالى هو خالقهم وخالق هذه الأرض، وهو رازقهم وخالق
يعني الكون الذي هم فيه. فيقولون لله، يعتقدون في الله رب السماوات والأرض سبحانه وتعالى. قل لمن الأرض ومن فيها إن كنتم تعلمون سيقولون لله قل أفلا تذكرون. إذا كان هذا الأمر لله تبارك وتعالى ألا تتذكرون أن هذا الرب الذي هذه صفته وخلق هذا الخلق هو الذي يدعوكم إليه سبحانه وتعالى، وهو الذي أرسل لكم هذا الرسول، وهو الذي وضع لكم هذا الصراط لتسلكوا فيه. أفلا تذكرون؟ أفلا تذكرون أن هذا الرب لا يمكن أن يكون قد خلق هذا الخلق سدى وعبثا، وأن هناك مآل إليه لا بد أن يحاسب كل إنسان على فعله، وإلا لكان هذا الخلق مخلوق بدون أي هدف وبدون أي غاية. أفلا تذكرون؟ والتذكر استحضار لهذه المعاني، استحضارها في الذهن والنظر فيها والتفكر فيها. ثم قال الله تبارك وتعالى بعد ذلك قل من رب السماوات السبع ورب العرش العظيم سيقولون لله قل أفلا تتقون. قل من بيده ملكوت كل شيء وهو يجير ولا يجار عليه إن كنتم تعلمون سيقولون لله قل فأنى تسحرون. هذا سنعود إليه إن شاء الله في الحلقة الآتية. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم من كل ذنب. صلى الله وسلم على عبده ورسوله محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. صدق الله العظيم.